ايه خلص غير مرة. ليش غير مرة؟ هلا كرمالي مقطع صغير. أنا ما عم بحب خجلك، كرمالك على راسي، بس يعني همسة هو شعري أنا خصوصي شوي، يعني هو هيك شو يعني شعر فاحش يعني؟ يا رجل أنت اللي فاحش، وبحياتك ما حتصير romance. أنا؟ إيه أنت يا سيدي، يعني مفكر الواحد إذا كان سحنوك ومعكرونة وعصاية طقي إنه يعني عم بيعاني ويكتب شعر؟ مو هيك القصة. القصة إنه الشغلة هون، هون الشغلة هون. الله معكم، مع السلامة، انتبهوا على حالكم. دير بالك قبضاي، يلا الله معكم. bye. يا عمي قلبي رح يوقف.